السلام عليكم ورحمة الله. نتمنى يلقاكم هاد لا فيديو نتوما في احسن الاحوال. ومن تحضيرات رمضان اللي غنشارك معكم ان شاء الله هو سلو الصفوف او التقاوت على حسب كل منطقة والتسمية ديالتها. اللهم بلغنا رمضان لا فاقدين ولا مفقودين. ونبداو على بركة الله. غادي ناخذ معكم الفول السوداني اولا كاوكاو وندخلو الفرن متوسط الحرارة. نحمروه شوية، نحاولوا ما نحمروش اكثر من اللازم، غير نحيدوا ليه بحال هكا القشور نقصوهم وصافي. كنقادو بحال هكا في اللاطه، نحيدوا منه بطبيعه الحال الشوائب، نقيوه عاد ندخلوه للفرن. ما كياخذش بزاف ديال الوقت، من 10 حتى ل 15 دقيقه كيكون تحمر بحال هكا غير شويه كما شفتوا. انا حليت لكم وحده باش تشوفوا كيفاش دايره من الداخل صافي. وكنحتفظوا به جانبا حتى يبرد شي شويه. وغادي ندير نفس الطريقه مع اللوز. المقادير مضبوطه غادي نكتبها لكم تحت الفيديو في صندوق الوصف. كما شفتوا هنايا كنحط اللوز بحال هكا حتى كيتقاد، ما نكثرش اكثر من اللازم باش نبقى متحكمه فيه ويتحمر كله على شكل واحد. هنا كما شفتوا تحمر حتى هو ما كياخذش بزاف ديال الوقت، ثلث ساعه بحال هكا كيتحمر حتى كيبان لينا بدا كيطرطق، غير كيصفر بحال هكا، يعني ما كيتحمرش اكثر من اللازم حيت كيعطي المروره. صافي هنايا خديت القشور ديال اللوز اللي كما شفتوا قليته، كنديروه في ماء ساخن وكنقشروه. القشور ديالو كنحتفظوا بهم حتى هما كنحمروهم شي شويه وكنطحنوهم مع اللوز. وهذاك اللوز اللي كنكون درتو في ماء طايب وحيدت ليه القشور كنقليه في زيت بارده حتى كنحصلوا على داك اللون اصفر بحال هكاك زوين، هو اللي كنحتفظوا به باش كنديروا الديكوراسيون ديالنا. كما كتشوفوا اللوز كنطحنوه ونعاود حتى كيخرج داك الزيت ديالو الطبيعي. نبقاو نطحنو فيه جيدا. هاهما كما شفتوا كيجي معلق بحال هكا. تقدروا توقفوا هنا وتقدروا تزيدوا تطحنوه باش يزيد يطلق الزيت ديالو. غادي ناخذ كاوكاو بنفس الطريقه غادي نطحنوه كما شفتوا. نقصت ليه غير شويه ديال القشره وكنطحنوه جيدا بحال هكا حتى هو تيطلق الزيت ديالو. وبالنسبه للجنجلان غسلته ونقيته وتقلى. بطبيعه الحال الطريقه ديال الغسل ديالو راه فايت لي شاركتها معكم، غادي نبارطاجي لكم الفيديو. من بعد ما وجدت كل شيء وطحنت كل شيء غادي نوريكم. هنايا عندي الدقيق محمر ومغربلاه وضفت عليه حتى السكر الثقيل حتى هو مغربل. هنا عندي اللوز مهرمش. الجنجلان هنا احتفظت تقريبا باكثر من كيلو، يعني كيلو ديال الجنجلان. هنا عندي اللوز اللي قلت لكم قليته في الزيت بارده، ما دارش الزيت سخونه. صافي القرفه والنافع وحبه حلاوه، وهنا شويه ديال الكوزه ومسكه حره مدقوقه مع شويه ديال الملح. صافي هنا غادي نحك الكوزه، وبطبيعه الحال الدقيق راه مغربل هو والسكر كلاصي، اي سكر ثقيل. صافي هنايا كنبدا بالكوزه هي الاولى، وبطبيعه الحال هي كتبقى اختياريه. كنحكها بحال هكا وكنغربل مسكه الحره والقرفه. هنا كندير كل معلقه تقريبا لكل كيلو ديال اللوز، معلقه كما شفتوا كبيره وعامره مزيان. انا هنا درت كميه كبيره. رابعه ديال الزبده كنديروها تذوب حتى تولي نوازيط. بالنسبه لهاد الكميه كامله درت فيها غير رابعه ديال الزبده لان كنبغيها تعطيني غير النسمه. اما الزيوت اللي طلقت اللوز والجنجلان وكاوكاو هو اللي غادي نعتمد عليهم اكثر. صافي هنايا غادي نبدا نزيد زيت الزيتون. زيت الزيتون اللي دفيته شي شويه. زيت الزيتون يكون حلو يعني ما يكونش حار.
وكنبقى نحرك بهذه الطريقه. هنا ما كنضيفش الدقيق حتى كنخلط هاد المكونات 100% وما كيبقاش فيهم التكوار نهائيا. عاد كنضيف الدقيق بشويه بشويه. هانتوما غادي تشوفوا الطريقه كيفاش. انا كنشارككم هنا طريقتي المعتمده، كتجي ساهله حتى في الجميع ديالها، ما كتلقاوش كله مكور ولا. كنزيد الزيت على حسب عيني ميزاني. المهم انا غادي نضيف لكم، انا غادي نحط لكم القدر اللي كنضيف انا، وانتوما لكم الاختيار. ممكن تضيفوا الزيت اللي قليتو فيه اللوز الا كنتو ما كتبغيوش فيه زيت الزيتون. هنا كنبدا نضيف الدقيق اللي كما قلت لكم مغربل هو، والسكر كلاصي، السكر الثقيل يعني، حتى كنحصل على هذا الخليط هذا. صافي هنا من بعد ما خلطته ضفت عليه الجنجلان واللوز. صافي كنبدا كنخلط مره الجنجلان ولوز، مره سلو اللي تخلط ليا باش كتبقى ديك القرمشه فيه. وهنا حصلنا عليه على هذا الشكل بالصحه والراحه. نتمنى تجربوا الطريقه ديالي لانه كيجي فعلا رائع ولذيذ بزاف وصحي، لانه غالب المكونات ما مقليينش في الزيت، غير اللوز اللي ذوقنا به. ما تنساوش تشاركوا الفيديو مع احبابكم واصدقائكم، ونتلاقاو في الفيديو القادم ان شاء الله.